لك معقول يكون امير رجع؟ عم ما ببين. مو باين شيء. انا رح افتح له احسن ما يعمل لي فضيحة قدام الجيران. كريم، كريم. ايه كريم، ما بدك تفتحي لي؟ ومن غير المفتاح كمان؟ انا شو قلتي لحالك؟ راح الحبس وخلص، انا بفلت على كيفي، على كيفي، على كيفي بفلت. بدك هون صار خير، ما بدك؟ عم تفهمي؟ انا تمشي المي من تحتي وساكت، بفلتك. فاتورة الفندق، بس ليش دافع غرفتين؟ ألو مرحبا شيراتون، دخيل عينك. أنا من فترة يعني بتاريخ 12 الشهر كنت حاجزة عندكم غرفتين 630 و 633. احكي اعمل لك بكفي مشان الله، بكفي مشان الله. شو بكفي؟ بدك تحكي لي بالضبط كل شيء بتعرفي عنه. وين ساكن هذا الكلب؟ بدك تحكي؟ والله العظيم قطعت علاقتي فيه، والله العظيم. والله قطعت علاقتك فيه، ما قطعت علاقتك فيه. بعد شو؟ بعد شو؟ هلا يصير فيني هيك؟ انا بورجيكي. نتجوز هذا الحقير؟ ومرته بتشتغل ولا قاعدة بالبيت؟ مرته؟ اوعك يخطر لك تكذبي علي، قسما بالله بدفنك هون، عم تفهمي؟ بدي اخذ طاري منه لهذا الكلب. احكي. مرته بتشتغل، ما بتقعد بالبيت. وين ساكنة؟ ما شو؟ ما شو؟ ما سمعت؟ ما شو؟ احكي! ما شو؟ احكي كل شيء بتعرفيه عم لك! احكي لي وين ساكن؟ دليني! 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 احكي لا تسكتي، احكي! احكي! احكي، عم استناك، احكي! احكي يلا! يلا احكي!